السلام عليكم يا أساطير. في هذا الفيديو راح أعمل أنا وصديقي تحدي الفوز بأول سلاح نجده في الخريطة بكلها. يلا نبدأ. Пикабу Бушидо Хэллоуин. Я постоянно с Трэвисом как أيوة شباب، نزلنا الحين وراح نبدأ. أي موقع نهبطوا؟ فما بقعة نهبطك، نهبطوا في الدار، في الملعب، في الملعب. باهي بري. يلا شباب يلا. تحدي ما ينفعش بويا، لازم بويا. أول سلاح تلقاه ما تغيره، game كامل، عندك القلق والثلج وكل شيء. بس السلاح. أول سلاح. يلا. وما تقدر تلعب بسلاحين، سلاح واحد، أول سلاح. أول سلاح تلقاه هو اللي مش تبدا به. كمل به. تبدا به وتكمل به الزوز. نهبط في الدار. أنا هذه يا رب يا رب استر يا رب يا رب. باهي سلاح سمح. لا أوام من ثم أوام. لا لا مش سلاح. ثلجة. عندي فيكتور أنا. بالله مزمرة معك. لا والله يعطي سكر شلطة. مش قلنا الفيكتور؟ لقيت تو سلاح آخر، لقيت نقار. تحب نقار؟ لا. سي أنا أول سلاح لقيته. أنا سكر لقيت صح. لقيت سكر أنا تذكرت. لقيت زوز خريات. لا صح. هذا تو ممنوع عليا ناخذ. نسيت ما حطيتش. هبط. طيش هذه سكر صح. الفاكتور تلعب؟ مش تلعب، مش لقيت فاكتور أول واحد. مشيت هزيته تذكرت. يا شو تقول انت؟ ايش عندك سلاح انت؟ انا جاني هكا السفاح. دير على الاقل سكر، نجم سكر على الاقل نجم نطورو. الزح الخريطة فارغة. سنتوري هذا هو قاعد يطيح سنتوري على معانا. والله يا ثم اسلحة اسمح. طيحته. انا طيحت الاول. هي دخلت معانا شكون؟ علاش أربعة دخلت؟ نسيت ما حطيتش فيديو، نسيت ما حطيتش فيديو. عندي زوز كيلات، قد عندك من كيل انت؟ عندي كيل. يلا شباب يلا. يلا شباب، والتحدي مين يجيب أكثر كيلات؟ يجيب أكثر كيلات يشحن الآخر 100 جوهرة. الله برا مريقل. شكون يجيب بزيادة كيلات؟ صح. SKS هذا تو ما عنديش الحق نلعب به. خرب ال SKS. ما عندي طلقة AR كثير. والله التحدي نار. سفاح. يجيني واحد على القريب بإذن الله التحدي يوفى. تروح. إذا قتلتو bot ولا حقني؟ bot. بزاف فما بوتات ولا ياسر كبير. ما عندنا مصنفر. ليش نغلبك أنا؟ عندي 4 كيلات. ما هي خرية لقيتها في القاعة. الله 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 الله. sorry أيها الأكل الأسطوري، لا أستطيع أخذك. جاني واحد حقوني من قريب وأنا طيحته. ما عنديش صفر طلقة، عندي صفر طلقة. شنو حكاية البوتات هذا في ال ranked؟ صفر طلقة، عندي صفر طلقة. Okay. يا اخي كاين ناقص كار اخر نجم ناخذو نلعب. حتى كان اللي اسبيره طيحو، حتى السلاح الصغير طيحو. كاين ناقص كار ثاني نجم نلعب بها. لا. اي تنجم بالطبيعة. بصح لقيت يوم بي انا. هذا FAMAS ما نجمش. حتى ال FAMAS نلعبش بيه. نلعب بالبوكس ما نلعبش بيه ال FAMAS. والله انا بزاري طحت على سلاح سمح. يا سكر معلم، عندي 5 كيلات انا وانتي. 5. easy. والله. اوه ولا صعيب التحدي. اوه. هو زاد. المنافسة شديدة يا شباب. شباب بالله لا تبخلوا علينا بال like أرجوك حبيبي يا أسطورة، حط ال like. ما انك خاسر شيء. لا تنسى يلا ايضا ان شباب. تشترك. يلا شباب، نوصل 50 مشترك. والله شباب، اتمنى اوصل 50 مشترك، please الكل يشترك. اسطورة كل شخص يشترك ويحط like على كل فيديو انزله. يلا بسم الله، هاني في السكانر. شباب، joueur اذا صحيح. تعادلنا زوز كيلات، نفس الكيلات. اذا تعادلنا نلعب على ال damage، مين عنده اكثر damage. ثم اوام. فما ثلاثة يقيت وانت ورايا. نجمش ناخذ الاوام يا رسول الله. حتى عندك مشكلة انت. 5 6. 2 6. سرقولي kill. زعما نحط سلاح باش ما يقلقنيش انا نقعد نحل ال cartable. لا لا، هيك هي. ها اخرج على الزحي. قال لي نسمع في صوت الطلق ونعرف الخريطة. اوعى النقارو. اسف ايها النقار، لا استطيع اخذك. اهو. والله game كله بوتات. اشي زي الفل، لقيت سلاح نفس السلاح اللي انا العب به. كنت SCAR قل لي عاد. عندي يا سيدك بنسيتك 4 الغام. لقيتها كان. 8 كيلات. 7. لا إله إلا الله. هذا شكلي رح أخسر التحدي. عنده 8 كيلات، نقصتني kill باش نوصله، مش معقول. ال box ما عندكش حق تستعملها. ال box بك عندك 8. غسلت لك. شباب، تحدي على 100 جوهرة. تحدي على 100 جوهرة كاملة. يلا مازال ضدنا squad. قسم حقانيين. شباب، إذا تحبوا part two نعمل part two. والله شباب لو بتحبوا ال part two والله لننزلوا. بس عشانكم أساطير وراح تشتركوا في القناة كلكم. قطعة التطوير. رحت ال grenade عندك الحق تستعملها. ولا؟ لا كاينش السلاح. يلا وين راح وهذا ضغط. قتلته. لا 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 لا، إلا المنافسة حادة. أرجوكم يا أصدقاء اتركوا لي 8 كيلات عشان ما أشحن أخوي. كا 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 كا. M60. واحد مازال واحد، يربحك يا تخسر، تقتلو تربح، يا تقتلو نتعادل. نلعب على ال damage. قداش عندك من kill؟ نعم 9. 9 9 دواء. 9 انتي؟ يزي والله. اللي يقتلو يربح. وين شباب، وين باقي الأخير. يلا يا أسطورة، اطلع وبان وبين عليك الأمان. شباب، بتحبوا تحديات؟ اكتبوا لنا في التعليقات. جاوب. والله اللي بيحب تحدي بيكتبوا في التعليقات، وبإذن الله راح ننفذه. على فكرة أنا بقرأ كل تعليقاتكم، أي تعليق بتكتبوه أنا بقرأه. وين الأخير؟ يا رب ألقاه، يا رب يا رب يا رب ما يطلع على مني. وين وين وين؟ لا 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 لا، يا رب، لا لا، يا رب ما يكون عندك. يا رب القاه، يا رب يا رب يا رب. عندك الدمج أكثر مني، يعني إذا مات أنت راح تربح. كفو يا أسطورة، مات مات مات. لا. وأخيرا فزت في التحدي. ايش حملي؟ مش حملي. ربحتك في التحدي. ايش حملي؟ وقت ربحتني. شنو وقت ربحت؟ تو ربحتك في التحدي. لحظة برك ناخذ الايدي نتاعك. يا حنبوكة. ربي ربي. Пикабу Бушидо Хэллоуин. Я постоянно с Трэвисом, как